نسوي الشيرة كوبين شكر، ملح الليمون، حبات هيل، كوبين ونص ماي، نص كوب زيت، نص كوب حليب، نص كوب طحين، خاشوقتين نشا. إذا تريدون أزيد ترسون القلاصات على ترس، أنا أريد قليل الكوابة ترسونهن ترس. هسه طافي، بعد أخلطهم مع بعض وهو طافي، بعدين أشعل الطباخ، خليه كلش ناصي خاطر ما تحترق بسرعة هيك. أظل أخلط بيهم مع بعض. آخر شي أضيف الشيرة، أضيف نص من عندها والنص أخليه بالأخير. أحرك بيها تحريك مستمر. أضيف نص الشيرة البقى. إذا النار ناصية بسهولة تصير ما تحترق لو شي أحسن. استوت، خلي عليها هنا نزينها بأي شي تردون تزينونها زينوها. هذا قوامها كلش طيبة، بعدها حارة، لو بردت تصير أحلى وأطيب شكلها.